اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. طبعا القناه بتاعتنا اسمها قناه طيور الزينه للمبتدئين، فاحنا بنهتم في المقام الاول بالمبتدئ في تربيه طيور الزينه. فالمعلومات اللي هنقولها في الفيديو ديت هي خاصه بالمبتدئ بتربيه طيور الزينه، وخصوصا البادجي او الاسترالي كما يطلق عليه عندنا في مصر او في بعض البلدان العربيه، نسبه طبعا ان هو موطنه الاصلي استراليا فاحنا بنسميه الاسترالي. فسواء كان البادجي او الاسترالي، في الفيديو ده هقول لك ازاي تعرف عمره، هل هو لسه صغير او شبابات او كبير او عجوز. ازاي بمجرد النظر اقدر اعرف عمر البادجي؟ يلا بينا نبدا. محدش يقول لي ان المعلومات ديت سهله او معلومات بسيطه، صدقني المبتدئ بيدور على المعلومه ديت، وسبب اللي انا اعمل الفيديو ده هي تعليقات جات لي من ناس مبتدئه في تربيه البادجي الاسترالي، والمعلومات دي مهمه جدا بالنسبه. طبعا كلنا كنا مبتدئين وكلنا كنا بندور على حد يقول لنا المعلومات ديت، فقررت ان انا في الفيديو ده اقول لك على شويه حاجات بسيطه جدا بس بمجرد النظر تقدر تحدد العصفور ده كبير ولا صغير. لان معظم المبتدئين في تربيه طيور الزينه بيقع في الغلط ده، وممكن يجيب عصافير ويقعد يستنى ويقول لي العصفوره لسه ما بيضتش او لسه ما فيش انتاج، ويفاجئ ان عنده العصافير لسه سنها صغير غير قادره على التزاوج، ما وصلتش لسن التزاوج، او يكون الذكر اصغر من الانثى او العكس. ففي الفيديو ده هنلم كل الحاجات دي بمعلومات بسيطه زي ما قلنا تقدر تحدد عمر البادجي. هما كام نقطة هقولك عليهم تبص على العصفور من وهو جوه في القفص، هتركز على الحاجات اللي هقولك عليها دي، عن طريقها هنحدد عمر البادجي. هقولك ايه هما الحاجات دي وبعد كده هنمسك نقطة نقطة نشرحها بالتفصيل. اول حاجة هتبص عليها هي انف الطائر او الكير بتاع الطائر. تاني حاجة عين الطائر. تالت حاجة الجزء الأعلى من العين أو الأعلى من الأنف بتاعة الطائر، هو جزء الراس أو الدماغ بتاعة العصفور. دي أهم الحاجات اللي أنا هركز عليها في الفيديو ده لتحديد عمر الطائر. طيب تعال نمسك نقطة نقطة ونشوف إزاي أعرف عن طريق الحاجات دي عمر الطائر. أول حاجة زي ما قلنا الكير بتاع الطائر أو أنف الطائر، وده بنعرف عن طريق لونه. خلي بالك ان اللون بتاع الكير بيحدد اولا الجنس سواء ذكر او انثى، ثانيا بيحدد العمر، لان اذا كان ذكر فمراحل عمره المختلفة لون الكير بيتغير، واذا كان انثى برضو المراحل بتاعه عمره لون الكير بيتغير. فبنلاقي الذكر على مراحل عمره المختلفة بلون الكير بيكون ارجواني او ازرق او ازرق زاهي. الارجواني بيكون مائل للون الاحمر، في الانثى بيكون لون بيج او ابيض او بني. كل لون بيحدد المرحلة العمرية للطائر. فطبعا البني بيكون اكثر سنا او جاهز للتزاوج اكتر، والابيض او البيج بيكون لسه في مرحلة الجهوزية. وبالنسبة للذكر بيكون الارجواني او الوردي اصغر، وكل ما بيكبر بياخد اللون الازرق. طبعا ده باختلاف بعض الطفرات زي الالبينو واللاتيني، بيكون لون الكير ارجواني للكبير والصغير. دي كانت اول نقطة معانا. النقطة التانية هي الخطوط اللي حوالين الراس، ودي بتكون في بعض طفرات البادجي. فبنلاحظ ان الخطوط زي ما انت شايف اللي على اليمين الخطوط رجعت لورا، وده بيدل ان الفرد اللي قدامنا ده النتاية ديت كبيرة تقدر تعمل عملية تزاوج. واللي على الشمال بتلاقي الخطوط لسه لغاية الكير او لغاية انف الطائر. طبعا الفلاش بتاع التصوير مش مبينها قوي، ولكن لو انت خدت بالك هتلاقي ان كل ما الخطوط ديت رجعت لورا العصفور سنه يكبر. يعني اللي قدامك ده سنه اصغر، ده سنه اكبر اللي على اليمين، لان الخطوط رجعت لورا زي ما انت شايف، واللون بتاع جسم العصفور ظهر، والخطوط يعني تراجعت لأسفل الراس. فدي كانت حاجة مهمة برضو ركز في العين دي، لان هي دي النقطة اللي احنا هنتكلم عليها بعد كده، ولكن خلينا نركز دلوقتي في الخطوط بتاعة الراس. ودي طبعا بتكون موجودة عند بعض طفرات البادجي، مش في كل الطفرات.
اللي قدامك دوت اهو، ده ذكر كبير، الخطوط بتاعه الراس رجعت لورا وبان الريش الابيض. طبعا لو هو لسه صغير هتلاقي الخطوط ديت لحد انف الطائر، فكل ما الخطوط دي بترجع لورا كل ما بيكون العصفور اكبر في السن. وهنا ننتقل للنقطة التالتة وهي عين الطائر. بص الطائر الكبير بيكون فيه حوالين عينيه حدقة بيضة، والحدقة البيضة دي كل ما كبرت كل ما كان عمر الطائر اكبر، فكل ما كانت الحدقة ديت اكبر تعرف ان الطائر عجوز اكتر. على عكس الطير الصغير بيكون الحدقة مش ظاهرة فيه او بهتانة جدا. زي ما انت شايف الطير اللي قدامك ده برضو كبير، الحدقة في عينه باينة، حدقة بيضة بتكون جوه العين نفسها. فطبعا الحدقة ديت من الحاجات اللي نقدر نحدد سن او عمر البادجي، لان لو زي ما قلنا لو هو لسه صغير هتلاقي الحدقة مش باينة في عينيه على عكس الكبير. برضو الرجل بتاعت الطائر نفسها بتكون ملمسها انعم عند الصغير، وعند الكبير بتكون الملمس بتاعها يعني فيها حراشيف او خشنة شوية. فدي كانت اهم الحاجات اللي نقدر نحدد عمر الطائر. بص الطائر اللي قدامك دوت لسه صغير، هتلاقي يعني مفيهاش الحدقة ديت، هتلاقي المنقار في بعض طفرات البادجي بيكون لونه لسه اسود. طبعا السواد بيروح درجة درجة كل ما الطائر بيكبر. فطبعا لو لقيت عصفور المنقار بتاعه اسود تعرف ان ده لسه زغلول ولسه يعني مفطوم قريب او حديث الفطام. فطبعا دوت في بعض الطفرات، في طفرات تانية الزغلول بيطلع بمنقار لون طبيعي جدا. فدي كانت اهم الحاجات اللي احنا نركز عليها واحنا بنشتري الطير عشان نعرف عمره. يبقى اول حاجة قلنا لون انف الطائر او كير الطائر. تاني حاجة الخطوط لو كانت موجودة في طفرة العصفور نشوف الخطوط ديت شكلها عامل ازاي، رجعت لورا ولا لسه ماسكة من اول العين، نعرف ان لسه سنه صغير. لو رجعت لورا يكون كبير. وطبعا الحدقة البيضاء اللي في العين برضو بتحدد عمر الطائر، كل ما الحدقة ديت كبرت والعين ضاقت نعرف ان العصفور اكبر في السن. في نهايه الفيديو اتمنى اكون فدتك بمعلومه ولو بسيطه. يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك للقناه، ولو اول مره تشوفنا اعرف ان الفيديو ده موجود ضمن قائمه تشغيل كامله عن البادجي الاسترالي جوه القناه تقدر. وفي النهايه اتمنى تكتب لي اي تعليق، لو في حاجه احنا ما قلناهاش او حاجه حابب نعمل بيها فيديو اكتب لي في التعليقات وانا هنفذ فورا.